عليكم، كيف حالكم شباب؟ في شباب سألوني على الخاص بخصوص انك حتتعب في التنظيف الارضيات، فحبيت اوريكم الفكرة اللي انا عملتها وان شاء الله تنفعكم. عملتها بالشكل هذا بحيث انه يكون الشبك دايركت على الصحن بالشكل هذا، ويكون الصحن مليان حصى واملاح كذلك. لو خليت الشبك في مكانه الأساسي الطبيعي اللي هو هنا، حيكون في فرق بين الشبك والصحن. حتى لو كان الصحن مليان حصى، الطير ما يقدر يوصل للحصى، فما راح تستفيد من الحصى الموجود في الأرضية. فعملت الشبك دايركت على الصحن بحيث ان الطير يقدر ياكل من الحصى ويستفيد منه. بالاضافه ان كمان ما تحتاج تغير الارضيه الا بعد فتره تقلب الحصى نفسه او تبدله. ولو خليت كمان الصحن دايركت بدون شبك، فما راح يقعد عند الطيور بحركتها داخل القفص حيتناثر الحصى، فما راح يقعد في الارضيه. لان خاصه ان اللي هو العمق شوفوا العمق مو كبير بالنسبه لمعظم الاقفاص، فما راح يقعد الحصى حيتناثر. فعملته بالشكل هذا بحيث انك تسحبه يكون الارضيه كلها حصى ويستفيد منه. تفك الشبك عادي وترده عادي، تسحب الصحن دايركت مع الحصى بالشكل هذا ويكون مليان، يرجع بالشكل هذا. الطير يستفيد من الحصى وما تغير الا بعد فتره بتقليب الحصى. واتمنى اني افدتكم شباب، والتوفيق للجميع.